بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طاهرا طيبا مباركا فيه، كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا. اللهم إنا وقفنا ببابك ندعوك، فاقبل دعاءنا واكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم، وما أنت به منا أعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا، اللهم بقدرتك على كل شيء وبحكمتك وبإرادتك وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. نتوسل إليك بكل ذلك أن ترفع عنا الوباء والبلاء وسيء السقام، وأن تدخلنا في أبواب رحمتك وسرادقات حفظك. اللهم امنن علينا بالرحمة منك، وافتح لنا أبواب الطاعة لك، واجعلنا من الساجدين في محراب العبودية لجلالك وجمالك وقدرتك. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا، اللهم اهدنا في أمرنا هذا الصراط المستقيم، اللهم دلنا على ما فيه صلاحنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث فأغثنا. يا صمد، نتوجه إليك فارفع عنا هذا وطهرنا منه يا رب العالمين.